ما تاخذوش راي هذه البانديه. فرنسا راهي اعظم دولة، حاكمتها من هنا حتى للصين، ومعها الامريكان والحلف الاطلسي، ينجموا يحاربوها. هذا الذراري كما قال الامام نهار الجمعه، ذبان هاجمين على وزير تاع فليتوكس، دركا يحكموهم كيف الفيران، طيارات من الفوق وعسكر وطناق من تحت. فرنسا راهي امنا وهي اللي رباتنا واعطت لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. واش نجموا نعملوا حنايا؟ ابره ما نجموش نعملوها، ولا محراث ولا تراكتور ولا موس. كونوا عاقلين، ما تتبعوش، ما تاخذوش راي هذا الغالطين. فرنسا راهي دولة قوية وعندها جيش وعسكر، ردوا بالكم. لو كان كاش ما يزيد يصير لهنا، العسكر راهم يجيو ويقعدوا هنا في الدواور ويعمل فيكم الشيء اللي يحبوه هما. وهو السيد ال marabout يلقي عليكم بعض النصايح. وعلاش يا خاوتي خليتم هذول البانديه يفسدوا علينا الحالة؟ كنا عايشين tranquille مع بعضنا بعض كالخوة، ودرك لكم شفت الحالة كيفاش تبدلت. يا اخي عندكم خبر، ما عنديش بزاف من اللي زرت الشيخ وجاوا الاخوان وما يخلق ربي من كل فج، يجي 21,000 تراس. سقسينا الشيخ على هذا من الجماعة اللي يحب يحارب الكفر، وقال الشيخ هذا من الكفار، ما توصلوش روحكم من شرهم.